أختم هذه الخطبة بتلك القصة المؤثرة، وهي قصة حدثت في دولة من دول الخليج، والذي يحكي القصة هو صاحب القصة بنفسه. يقول الرجل: كنت أعيش مع زوجتي وأولادي في عيشة هنيئة وفي سعادة لا يعلمها إلا الله عز وجل، وفجأة في يوم من الأيام طرق الباب على بيتي، ففتحت فإذا برجل شرطي، فقلت: ماذا تريد؟ قال له: أنت فلان ابن فلان؟ فقلت: أجل. قال: إننا نريدك في قسم الشرطة. فقال الرجل في بداية الأمر: ظننت أن الأمر قد حدث خطأ وأنه مجرد تشابه في الأسماء. قال: فلبست وسلمت على زوجتي وأولادي، لأنني أعلم يقينا أنني سأعود إليهم بعد لحظات. فلما ذهبت إلى قسم الشرطة وإذا بضابط الشرطة يفاجئني بمفاجأة كاد عقلي أن يطيش بها منها. قال له: أنت فلان ابن فلان؟ قلت: أجل. قال: أنت متهم بقتل فلان ابن فلان. قال الرجل: فذكر لي رجلا والله ما سمعت اسمه من قبل ولا أعلم وما رأيته، وإذا بأناس قد وقفوا بجواري وأقسموا بالله 3 مرات على أنني أنا الذي قتلت هذا الرجل. فقلت: أنا الذي قتلت هذا الرجل؟ والله ما سمعت هذا الاسم من قبل ولا رأيته ولا أعرفه. فقال هؤلاء الناس الذين جاءوا لشهادة الزور: بل رأيناك والله وأنت تقتل هذا الرجل. فشهدوا عليه شهادة الزور، وأخذ الرجل وأدخل السجن 15 سنة 15 سنة سجن، والرجل يكابد مرارة الظلم ويشعر في كل لحظة أنه يقتل في كل لحظة من لحظات 15 سنة. حرم الرجل من أولاده ومن زوجه ومن منصبه ومن ماله ومن كل الحياة بشهادة الزور. قال: ومكثت 15 سنة لأن أبناء القتيل كانوا قصرا، فظل الحكم ساريا حتى كبر أولاد المقتول، فلما سئلوا: أتريدون الدية أم القصاص؟ قالوا: بل القصاص. بعد 15 سنة سجن وبعد ذلك سيقتل الرجل، وأخذوه إلى ساحة تنفيذ الحكم. فلما أخذ الرجل وتأمل معي هذا الظلم، الرجل يحرم من كل هذا، من كل أولادي ومن زوجي 15 سنة ظلما وعدوانا. فأخذ الرجل، قال: وأخذوني إلى ساحة المحكمة ووقفوا جميعا واصطف الناس لرؤيتي وأنا يقتص مني. قال: وقام الرجل فلقنني الشهادة فنطقت الشهادة، فلما نطقتها قام الرجل ووضع ثوبا على رأسي الغطاء، فلما وضع الغطاء على رأسي وقف الرجل في ساحة المحكمة وهو ينطق الحكم. حكمت المحكمة حضوريا على المتهم فلان ابن فلان بالقتل والقصاص لأنه قتل فلانا. قال: وإذا بي أشعر بمرارة الظلم وأنا لم يفتر لساني في تلك اللحظة عن ذكر الرب العلي جل وعلا، فنظرت إلى نفسي ودموعي تسقط على لحيتي ومرارة الظلم تمزق أحشائي، وأنا أقول: يا رب إنني مظلوم، إنني مغلوب فانتصر، يا رب إنني مغلوب فانتصر، يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أنت تعلم أني مضطر وأنني مظلوم فارفع البلاء عني يا أرحم الراحمين. يقول الرجل: وإذا بمفاجأة عجيبة تحدث في أرض المحكمة، إذا برجل يصرخ في ساحة المحكمة ويقول: لا تقتلوه فأنا القاتل، لا تقتلوه فأنا القاتل. وإذا بالناس جميعا يضجون من كثرة البكاء، وقام الشهود الذين شهدوا بأنني أنا الذي قتلت هذا الرجل يقولون: والله إنه بريء وما قتل الرجل أبدا. وإذا بالرجل ينزع الغطاء من على رأسي ودموعي تسيل، فنظرت إلى أولادي بعد أن ظننت أني لن أراهم إلا بعد أن ينفخ في الصور، فنظرت إلى أولادي وذهبت إليهم، ولأول مرة منذ 15 سنة وأنا آخذ أولادي في أحضاني. لم أحضنهم من 15 سنة، فأخذت أولادي في أحضاني وقبلت زوجتي، وعلمت أن الذي يجيب المضطر هو الذي أجاب دعائي،
وهو الذي نجاني وهو الذي كشف الكرب عني. يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء